يختم شهر رمضان بالتكبير ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ويختم شهر رمضان بإخراج صدقة الفطر، وهي طهرة للنفس وجبر لما يحصل في الصيام من النقص. قال الله جل وعلا: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قالوا هذه نزلت في صدقة الفطر. تزكى يعني تصدق، أخرج صدقة الفطر، وذكر اسم ربه فصلى يعني صلاة العيد. وهذان العملان ختام الشهر المبارك، صدقة الفطر، ومقدارها بالصاع النبوي صاع بالصاع النبوي. الصاع النبوي 3 كيلو تقريبا. وإذا زاد من باب التطوع زيادة خير إلى خير، تدفع للمحتاجين، سواء دفعها من التمر أو دفعها من البر أو دفعها مما يؤكل في البلد ومما يطعم في البلد، لكل بلد بحسبه. تخرج قبل العيد بيوم أو يومين، وإخراجها يوم العيد قبل صلاة العيد أفضل. إخراجها قبل صلاة العيد في يوم العيد أفضل، وإن أخرجها قبل ذلك بيوم أو يومين فلا بأس بذلك. وإن تأخرت عن صلاة العيد فلا بد من إخراجها في يوم العيد، فيخرجها ولو بعد صلاة العيد، يخرجها ويدفعها للمحتاجين، وهي طهرة للصائم من اللغو والرفث، وطعمة للمساكين، ومواساة للفقراء والمحتاجين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.